لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. النصر يوزف الأهلي برباعية مقابل 3. سطر حالة من الحزن الشديد على الجماهير الكرة السعودية وكل محبي النادي الأهلي بحزن شديد والبكاء العارم من الجميع وسط حزن كبير على الرئيس الأسبق ماجد النفيعي بحزن وأسى بهذه النتيجة التي هزت الجميع. وتحدث قال: كنا نستحق الفوز ولا نقدم أداء في الشوط الأول، والنادي الأهلي كان يستحق أن يفوز بالمباراة، لكن قدر الله ما شاء فعل. لكن حزن الجماهير العظيمة، النادي الأهلي نادي كبير وسيكون كبير وسط حزن كبير من الجميع، والحزن عم على الجماهير بعد الخسارة أمام النصر 4-3. وطلب الجماهير الوقوف جنب النادي الأهلي ليكون النادي الأهلي على منصة التتويج من جديد. النادي الأهلي قدم مباراة جيدة والجميع شهد بذلك، وطلب كل اللاعبين الروح العالية إلى الفلنة الخضراء النادي الأهلي وجماهيره العظيمة. وتصريح يفاجئ الجميع من السيد ماجد النفيعي بعد المباراة التي خسر بها النادي الأهلي أمام النصر وسط حالة من الحزن الشديد على الجميع، وطلب الجماهير الوقوف جنب النادي الأهلي إلى المباراة الأخيرة وكل المباريات التي يلعب بها في البطولات. النادي الأهلي النادي الكبير ويمتلك لعيبة عالية، والجماهير تعشق النادي الأهلي وستكون وفية إلى النادي الأهلي. النادي الأهلي السعودي صاحب الجميع وحب الملايين، وبعد الهبوط المخيب إلى الآمال يعود النادي الأهلي من جديد إلى الدوري روشن السعودي، ويعود بقوة أمام خصم عنيد في الدوري روشن النادي النصر السعودي. لكن النادي الأهلي نادي قوي وسيعود إلى الانتصارات من جديد. حفظ الله السيد ماجد النفيعي في تصريحه الناري وعبر كلام الشارع الرياضي، وهذا التصريح يمر عبر الأقاويل الشارع الرياضي السعودي. حزن عارم بعد الخسارة أمام النصر 4-3.